مرحبا بكم في فيديو جديد في الفورماسيون ديال الطاقة الشمسية المقدم من دار سولار إنرجي. في هذا الفيديو غادي نطرقوا الأهم الأساسيات في علم الكهرباء، وغادي نبداو بالتيار المستمر والتيار المتناوب الجيبي مرورا بالتردد وانتهاء بجهد أحادي الطور وجهد ثلاثي الطور. كاينين جوج أنواع ديال التيارات الكهربائية، التيار المستمر أو التيار DC والتيار المتناوب الجيبي أو التيار AC. وأول واحد غنشوفوه هو التيار المستمر DC. هذا هو أسهل نوع وكنحصلوا عليه من عدة مصادر، منهم لي باتري ولا لي بيل ولا الألواح الشمسية كما شفنا في الفيديو الأول ديال بومباج سولير. نقدروا نعتبروا تيار DC بحال واحد النهر اللي التيار ديال الماء ديالو كيمشي في اتجاه واحد وكيبقى هادئ. ففي التيار المستمر الإلكترونات كتنتقل في اتجاه واحد. باش التيار الكهربائي يتحرك غيخصنا نكملوا الدارة الكهربائية. بهذه الطريقة التيار الكهربائي كيرجع دائما للمصدر ديالو. ملي كنستعملوا لو سيوسكوب باش نشوفوا الشكل ديال التيار الكهربائي المستمر DC، كنحصلوا على هذا الخط المستقيم في القيمة القصوى ديال التيار DC في الجهة الموجبة. إذا قطعنا التيار الخط كينزل لزيرو، وإذا شعلناه وطفيناه بشكل مستمر كنحصلوا على تيار كهربائي بهذا الشكل المربعي ما بين صفر والماكسيموم. إذا طفينا وشعلنا المصدر ديال التيار الكهربائي ما بين صفر والماكسيموم على فترات مختلفة كنحصلوا على هذا الشكل النبضي. والغرض الأساسي من هذه التقنية اللي كتعطينا هذا الشكل غادي نشوفوه في الفيديو الجاي بالتفصيل، واللي كنسميوها طريقة تعديل عرض النبض. الشكل الآخر ديال التيار الكهربائي هو التيار المتناوب الجيبي أو التيار AC. هذا النوع هو اللي كنحصلوا عليه من مآخذ ديال التيار الكهربائي. في هذا النوع ديال التيار الكهربائي الإلكترونات في الأسلاك الكهربائية كيتغير الاتجاه ديالها بشكل مستمر إلى الأمام ثم إلى الوراء. نقدر نعتبروا هذا النوع بحال المد والجزر ديال البحر اللي كيتحرك ذهابا وإيابا ما بين جوج نقاط قصوية، المد والجزر. إذا تبعنا الأسلاك الكهربائية رجوعا حتى المولد غادي نلقاو بأن الأسلاك مرتبطة بوشيعات أو بوبينات اللي كتكون في الداخل ديال المولد. في الداخل ديال المولد كنلقاو مغناطيس كيدور حول المركز ديالو. المغناطيس عنده قطب جنوبي وقطب شمالي، يمكن لنا نعتبرهم قطب موجب وقطب سالب. الإلكترونات في السلك الكهربائي كيكونوا مشحونين بشحن سالبة، وكما كنعرفوا فالمغناطيسات كتقرب وكتبعد على حساب القطبية ديالها، بينما المغناطيس كيدوز على الوشيعات، وبالتالي فالقطب الموجب والسالب ديال المغناطيس غيقوم بدفع وسحب الإلكترونات اللي كاينين في السلك الكهربائي. هذا الشيء أيضا غادي يحركهم عبر السلك الكهربائي المرتبط بالمولد. الحقل المغناطيسي اللي في المغناطيس كيختلف الشدة ديالو بهذا الشكل. ملي كيكون المغناطيس كيدور الوشيعة أو بالعامية كنسميوها البوبينة كتعرض لشداد مختلفة ديال الحقل المغناطيسي، وكيكون من صفر حتى القيمة القصوية. وملي كيفوت القطب البوبينة كتنزل القيمة ديالو حتى لصفر، ثم كتطلع الماكس ملي كيوصل القطب الآخر البوبينة. إذن كل دورة كاملة ديال المغناطيس غادي تخلق لنا هذا الشكل مموج اللي كنسميوه موجة جيبية. الفولتاج ما كيكونش ثابت في هذا النوع ديال الكهرباء، فهو كيبقى يتغير باستمرار من زيرو لقيمة قصوية موجبة رجوعا لزيرو، وكيمشي لقيمة قصوية سالبة ثم كيرجع لزيرو. تردد كيشير لشحال من مرة الموجة AC كتعاود في الثانية. في أمريكا الشمالية وبعض المناطق في العالم كنلقاو 60 هرتز في التردد ديال التيار AC اللي كيكون في مآخذ التيار، وهذا كيعني أن الموجة الجيبية ديال التيار AC كتعاود 60 مرة في الثانية. في المغرب وباقي مناطق العالم كنلقاو 50 هرتز في التردد ديال التيار AC اللي كيكون في مآخذ التيار، وهذا كيعني أن الموجة الجيبية ديال التيار AC كتعاود 50 مرة في الثانية. جهد أحادي الطور وجهد ثلاثي الطور. عندنا أيضا تيار ديال طور واحد واللي كنسميوه بالعامية المونوفازي، وتيار ديال 3 أطوار واللي كنسميوه تخيفازي. في المونوفازي كيكون عندنا اتصال مع فاز واحد ديال المولد، وبالتالي كنحصلوا على موجة جيبية AC وحدة.
اما في الكهرباء ديال تريفازي كيكون عندنا اتصال مع كاع الفازات ديال المولد. الفازات هما بوبينات كيكونوا في المولد وكيكونوا متباعدين على بعضياتهم ب 120 درجة. هذا كيعني ان البوبينات كيخضعوا لاقصى شدة ديال الحقل المغناطيسي في فترات مختلفة، وهذا الشيء اللي كيعطينا 3 ديال الفازات، وكل فاز بالموجة ديالها وكتكون متباعدة على الأخرى كالتالي. في المونوفازي كيكون عندنا هذا الفراغ الكبير ما بين كل قيمة ديال الموجة أسي، ولكن في تريفازي الموجات بثلاثة كيتجمعوا وكيعمروا الفراغ، وبالتالي كيعطيو طاقة أكبر. من بعد ما شفنا أهم الأساسيات في علم الكهرباء، غادي نكونوا مستعدين باش نشوفوا كيفاش المحول كيخدم من الداخل، وأشنا هما المراحل باش كنحصلوا على تيار أسي بتردد مختلف. إذن في الفيديو الجاي غادي نشوفوا الأجزاء الرئيسية ديال المحول، المعدل أو الغودغيسور، الناقل ديسي، المحول أو لوندولور، كيفاش المحول كيخدم، وتقنية تعديل عرض النبض MLE. وهنا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا. ما تنساوش تصفحوا الفيديوهات ديالنا السابقة لمعلومات أكثر، وتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي باش تكونوا أول من يتوصل بكل جديد منا.